ومين الجحش يلي طلفل الصليب الأحمر؟ Pardon؟ جابني لهون. نحن بدنا نسألك على اسمك، على عنوانك، على رقم تليفونك، على حدا من أهلك ليعرف إنك هون.